استاذ عز. استاذ عبده اللي جاب لك يخلي لك. امجدك ربنا يخلي. بسم الله ما شاء الله ربنا يخلي. ربنا يخليك. امجد ابني. ربنا يبارك لك. عقبال ابراهيم. مبروك يا عمر. شبعي. عقبال. سامر ايه رايك في المفاجاه دي؟ اه بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ربنا يخلي عبد المجيد. ربنا يخلي. صباح الخير يا فندم. صباح الخير يا عبد المجيد. ولي العهد امجد ابني. بسم الله ما شاء الله. ربنا يخليه لك ويقدرك على تربيته. والله العظيم هو دي الحاجه الوحيده اللي شغلاني. نفسي اعلمه احسن تعليم. نفسي يتوظف في اعلى المراكز. يا عبد المجيد قول يا رب بس على ايامه يكون فيه وظايف من اصله. احنا يا ابني بنزيد سنه ورا سنه. والله اعلم الحكومه تقدر توظف الكم ده وقتها ازاي. بركه في سعادتك يا فندم. احنا متعشمين في سعادتك خير. عبد المجيد خد بالك من ابنك وحاول ما تكهربوش. حضرتك لسه فاكر؟ الله يحفظك يا فندم. وفي كرسي نط. تقرب ايه؟ تقرب امجد حبيبي ابوك. ايه؟